السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير كامل على خير. اليوم جيتكم بهذو المملحات يجيو خفاف بزاف على شكل mini pizza وبالحشو بزاف بنين. هنا في اناء كبير راح نحط زوج كيسان وربع فرينه، حجم الكاس اللي استعملته 220 مليلتر، مغرفه كبيرة خميره الخبز، مغرفه كبيرة سكر، مغرفه كبيرة حليب بودر. وراح نخلط هذو النواشف مليح، نزيد عليها مغرفه صغيرة ملح ومغرفه صغيرة خميره الحلويات وربع كاس زيت، ونلموها بالماء يكون دافي حوالي كاس غير ربع حتى نتحصلوا على عجينه متماسكة وطريه، ونزيدو ندلكوها فوق طاولة العمل، نغطيها ونخليها تروبوزي حوالي نصف ساعة بدرجة حرارة الغرفة. وهنا راح نحضر الحشو، عندي نصف حبه بصل وزوج فصوص ثوم، نقلي هذيك البصله والثوم مليح، ونزيد هنايا ال poulet haché دجاج مرحي، والتوابل انا هنا استعملت الملح وفلفل اسود والكيري والمعدنوس. وانا هنا كان عندي فرماج هذاك المثلثات قطعته على شكل كاريات، وتقدروا ديروا فرماج مبشور، وزيد لها شوية ما باه ما تلصقليش في المقله، وزيد.